منذ فترة يعني قبل 5 سنين 6 سنين أروح المسجد ويعني كذي أقعد مع المصلين. أول ما يدخل الخطيب وجهه مكشر على قولة إخواننا المصريين، أول ما يبدأ الخطبة أحس هناك حاجز بينه وبين المستمعين في هذه الخطبة. لو تلاحظون حتى في طبقة الصوت بالتون يتغير، ممكن انه يعني يتكلم عادي يعني مثل الناس، يعني مثل ما تسولف مثلا بالديوانية عندنا بالكويت. ديوانية هي مثل الملتقى حق يعني الناس وكذي، الديوانية بتجمعات بكذا نتكلم عادي بأصواتنا العادية بأسلوبنا المعتاد. أما الخطيب لمن يصعد على المنبر يتغير صوته، خاصة الصوت. يعني مثلا بعطيكم مثال، ممكن أنا الحين أتكلم معاكم السلام عليكم شلونكم شخباركم حلو، ممكن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناك فرق. أنت لمن تتكلم معاي بصوت عادي مثل ما تتكلم مع أمك، مثل ما تتكلم مع ربعك، مثل ما تتكلم مع أي شخص أنك أنت تقابله بالشارع، لمن أنت تتكلم عادي ما في أي حاجز بينك وبينه. أما إذا أنت تصنعت في طريقة الصوت راح تعطي نوع من أنواع الحواجز اللي بينك وبينه. الحاجز الثاني اللباس. مرات أفكر هو ليش يلبس البشت عندنا في دولنا الخليج أو دول أخرى يمكن يلبس عمامة أو يعني نحو ذلك. البشت ده للتوضيح، يمكن ناس من مش من الكويت ما تعرفش أو مش من الخليج ما تعرفش. البشت ده اللي هو عندنا في مصر بنسميه العباية يعني، ده البشت في دول الخليج. هذا الحاجز الثاني. أنت ليش مختلف عن لباسنا، لباس الناس؟ يعني أنت شنو تبي، أو يعني تبي توصل لنا في هذه يعني الرسالة من خلال لبسك المختلف عنا؟ هل كان الصحابة أو الرسول يلبسون لباس في اختلاف عن الناس، أو أنه يكون كمفخرة عند الناس أن أنا شوفوني ألبس غير عنكم، أنا ممكن أعلى منكم باللباس؟ أم أنه كان لبسهم مثل الناس، مثل المستمعين في هذه الخطبة؟ كل بدعة ضلالة وكل ضلالة بالنار. هذا البشت اللي أنت لابسه بدعة أنت ابتدأت من خلال ممكن 40 سنة أو من خلال 30 سنة، ولا هذا كان على أيام الرسول؟ شوف هني ممكن في نقدر نقول انفصام، يعني أنت قام تقول شيء وما قام تطبقه. طبعا هناك وايد تناقضات. حاجز ثالث اللي احنا لما نقول مثلا نعطي واحد من الصحابة علي بن أبي طالب رضي الله عنه، هذا بالنسبة إلى الصحابة اللي هم أول التابعين للرسول، يعني ليش في هذا الوقت نقول صاحب الفضيلة، الدكتور، الشيخ، الكذا الكذا الكذا، بعدين نقول اسمه؟ لماذا هذا التعظيم؟ هذا تعظيم مصطنع. يعني إذا الصحابة في أول أساميهم نقولها بدون ألقاب، ما نقول في ألقاب. ليش لما احنا نقول عن شيوخ الدين الحاليين نعطيهم ألقاب مميزة؟ صاحب الفضيلة، الشيخ، يعني لماذا هذا التمايز؟ حتى هذا طبعا راح يرجعنا حق يعني السؤال السابق، هل كانوا الصحابة والرسول كانت لهم يعني خاصة الصحابة هل كان لهم ألقاب مميزة قبل ما نقول أساميهم؟ لا،
ما يعني كانش هذا عندنا للأسف. فضيلة الشيخ ابو بكر الصديق، ولا طبعا لا. المفتي العلامة علي بن ابي طالب. ما كانش عندنا ما كان الالقاب دي.